دابا غادي نشوفو الاوبيراسيون على الزوجيه الفرديه، فرد زائد فرديه وشنو كيداير، زوج زائد زوجيه شنو كيداير، فهمتي؟ غنشوفو بوحده بوحده. نبداو اول حاجه البير، نبداو ما بين ا نعتبرو بير و بي بير، يعني جوج مزوجيين. نشوفو لا السوم واش غيبقى زوجي برودوي هو الجداء، شوفو واش غيبقى زوجي، فنشوفو وحده وحده. غنشوفو بعدا لا السوم ا بلس بي، مثلا خدينا على الزوجي مثلا دو وعلى الزوجي كاتر، دو بلس كاتر سيس، يعني كيبقى زوجي. يعني ماشي ما عندكش حق تشد هاد الخاصيه هادي تقول شوف هذا زوجي وهذا زوجي تجمع عندك زوجي تقول زعما على زوجي، لا خاصك تبرهن عليها بصفه عامه. داكشي غندير حنا بصفه عامه، نشوفوا ا زائد بي واش الا كانوا زوجيين واش لا الصوم ديالهم المجموع ديالهم كيبقى زوجي. عندنا ا زوجيه، كنا ا زوجيه يعني كتكتب على شكل جوج كا، دو فوا كا، قلنا على عقل عليها. بي بيغ دونك تا هو كتكتب على جوج، ولينا نردو البال ما عنديش عطيني لا كا، حيتاش كا ديال كا ديال ماشي هو كا ديال بي، درنا الا درنا نفس كا يعني او يساوي بي، حنا بينا مختلفين، نختلفو بي مختلف، يعني بلاصه كا غنديرو هنا مثلا كا بريم، كا بريم ا ديك دوكا بي ولا دوكا بريم، دوكا بريم هما واحد بيغ. نشوفو راه الصوم ديالهم ا بلس بي شحال كيساوي، ا بلس بي هو دو فوا كا بلس دو فوا كا بريم. فاكتوريزو فاكتوريزي هي العمل، فاكتوري بجوج، فاكتوريزو بجوج عطينا دو عامل فاكتور كا بلس كا بريم، كا بلس كا بريم. اش كتلاحظوا ا بلس بي عباره عن اش؟ عباره عن جوج فواحد العدد. شوف ها هي زوج عباره عن جوج فواحد العدد، بي زوج عباره عن جوج فواحد العدد. كتلاحظوا هنا هو ا زائد بي هو اش؟ هو جوج نضرب في واحد العدد هنا، كا زائد كا بريم نسميو حنا كامل عدد نسميو عدد هنا. يعني ا زائد بي زوج حيت عباره عن جوج فواحد العدد. كا زائد كا بريم نديرو مثلا حنا كا سكوند، دو كا بريم، بحيث حيث كا سكوند تيغال ا كا بلس كا بريم. ا بلس بي كتكتب على الشكل ديال دو كا بريم، كا بريم راه هي كا بلس كا بريم، بدنا حطينا هنا باش تبان لكم بحال هادو، بحال هادو ا بلس بي جمعناه حسبناه لقيناه عباره عن دوكا، يعني ا بلس بي زوجي. نديرو الطرح، دابا نديرو الطرح، نديرو سوستراكسيون. ا موان بي شاتينا ا موان بي، نعوضو عطينا ا بدوكا، دوكا موان بي، بي شحال؟ بي هو دوكا بريم، يعني ا موان بي يعني موان دوكا بريم، دوكا بريم. فاكتوريزي بجوج عاوتاني بدو، دو فاكتوريزي كا هادي كا موان كا بريم، عاوتاني نعوضو كا موان كا بريم بكا سكوند، دو كا سكوند و كا سكوند إتيكال كا موان كا بريم. علاش كا موان كا بريم؟ حيت حنا عندنا كا موان كا بريم، حنا بغينا نعوضو هادي. اش كتلاحظوا اش كتوبزيرفيو ا موان بي إتيكال دو كا بريم، يعني ا موان بي بير، ا موان بي بير و ا بلس بي بير. نشوفو دابا البرودوي الجداد ديالهم، ا فوا بي تيكال دو كا فوا دو كا بريم. عوضنا بدوكا بي، عوضنا بدوكا اف بي هي دوكا في دوكا بريم. هادي باش نعكس ماشي موان، هادي والو اتيكال. واش لاحظوا معايا؟ قلنا برودوي تبادلي كوميتاتيف، جودة تبادل، يعني يقدر تبيرميتي لي عجبك تقلب فيهم. اش غنشدو؟ هاد جوج هادي غنعزلوها، جوج فوا هاد جوج هادي غنجيب وحدها هي جوج دو، وغادي نجيبو هاد كا نحطوه هنا فوا كا بريم، دو فوا هاد دو كا بريم نعتبروها هي كا سكوند هاد المرة هادي، كا سكوند اوغ هي حيتو اوغ كا سكوند ايكال دو كا بريم. هاهي دو كا بريم، هذاك دو كا بريم هو هذا هو كا سكوند، دو كا بريم إيكال سكوند. دونك اشنا نلقاو دو كا سكوند. شكون لقينا ا فوا بي عبارة هي عن دو فوا كا، عبارة عن دو فوا كا، يعني برودوي بير زوجي، بير. صافي درنا ا بلس بي ا موان بي بلس بي. دابا اش غنديرو؟ ندوزو نزيدو الكا التاني، الكا
نديرو كا جوج، هادي كا واحد نسميوها كا ان، كا ان كا هي الحالة، كا دو. كادو هاد المرة شغنديرو، نديرو اب امبير و بي تا هو امبير، فردي امبير. شوفو ا امبير يعني كتكتب على شكل ا ايتيغال دوكا بلس ان، و بي ايتيغال دوكا كا بريم بلس ان. دوكا بريم هذا هاد كا ديال ا، وهذا كا بريم ديال بي، مخصوش يكون نفس كا باش متساويينش ياكم. ها نبداو بأول حنا نديرو واحد التجربة قبل ما نبداو البرهان ديالنا. نجربو مثلا 3 امبير اودي و 5 امبير، الا جمعنا باش يعطونا 3 زائد 5 8 8 تعطوك بير. شفتو معانا؟ جمعنا فردي مع فردي عطانا عدد زوجي، حنا دابا نبرهنو ليها. نديرو ا بلس بي، ا بلس بي هو يتقال كوا هي دوكا بلس ان، يعني دوكا بلس ان، نزيدو ليها بي بلس بي هو دوكا بريم بلس ان بلس دوكا بريم بلس ان يتيغال هاد ان بلس ان نجمعوها. دوكا هي الاولى، هي دوكا بلس دوكا بريم بلس هاد ان، يبقى هاد ان هذا مع هاد ان هي دو بلس دو. اش غنديرو؟ فاكتوريزو هنا بدو، لاحظوا معايا نعمل بجوج، يلا فاكتوريزو بدو، دو فاكتور اش تبقى لنا على من تعمل درتو في 9 كا بلس كا بريم بلس اش هنا حيدنا كا، حيدنا جوج بقات كا، هنا حيدنا جوج دو بقات كا بريم، هنا حيدنا جوج تبقى ان. ها انتوما غنجيو عاوتاني نعتبرو واحد كا سكوند، عاوتاني حنا نعتبروه اوغ كا سكوند. اش كيساوي كا سكوند؟ كا سكوند هو كا بلس كا بريم بلس ان، هذا كامل، هذا كامل نعتبروه كا سكوند، يعني جوج كا سكوند. اش لقينا ا بلس بي هو جوج كا سكوند، كيتكتب على شكل جوج كا، يعني ا بلس بي بير. راح تابع على شتو دابا؟ بير زايد ان بير كيعطيك ان بير، كيعطيك بير اودي. دابا نشوفو دابا غادي نديرو نشوفو نشوفو السوستراكسيون ناقص ا موان بي، باش كيتيكال دو كا بلس ان، نعوضو بدو كا بلس ان موان بي، غنعوضوها دو كا بريم بلس ان. لاحظوا معايا هنا موان بي نديرو بين قوسين باش تفهمو، ندير بين اونتر بارونتيز دو كا بلس ان موان بي درنا اونتر بارونتيز داكشي نعوضو بي بقيمة ديالو دو كا بريم بلس ان، هاهي دو كا بريم بلس ان. علاش درنا لي بارونتيز الاقواس؟ حيت ما درتيش لي بارونتيز درتي موان جوج كا و درتي زائد واحد غلط. بي راه كيساوي جوج كا زائد واحد، ما كيساويش ناقص جوج كا زائد واحد. بي هو جوج كا بلس ان، الا حيت الاقواس كتبقى لك ناقص جوج كا زائد واحد، وعندنا حنا بي راه كيساوي جوج كا زائد واحد ماشي ناقص جوج كا زائد واحد. المهم شنو كتعرفوا نتوما بلاتي نديرو هادي دو كا بلس ان موان اش كتعرفوا؟ ولا بين نحيدو الاقواس مسبوقه بناقص جميع اللي لداخل الا كان زايد كنرجعو ناقص، كتناقص نرجعوها زائد. يلا شنو كاين دوكا كاين زائد غتولي ناقص، هي دوكا موان دوكا بريم بلس ان غتولي موان زان تيغال موان زان بلس ان موان زان، واحد ناقص واحد صفر مشى دار، تبقى دوكا بلس دوكا بريم اللي هي لاحظوا معايا دو فاكتوريزي كا بلس كا بريم اللي هي دو كا سكوند. هو كا بلس كا بريم. اش لقينا؟ ا موان بي لقيناها على شكل دوكا سكوند، يعني دوكا بصفة عامة دوكا، يعني ا موان بي بير
ها نتوما. يلا الدراري نكملو. قلنا درنا امون بي لقينا بيغ. دابا غنديرو افوا بي، غنديرو برودوي. شوفوا معايا، نجربو دابا نديرو تجربة. ديما نديرو واحد تجربة قبل ما نديرو. ناخدو شي عدد بيغ مثلا 9 فوا بيغ اخر مثلا 7 7. اش كتعطينا 9 فوا 7 شحال؟ يلا هي شحال؟ 63 30 63. اش كتلاحظوا 63 فردي. اي ما كنتيش باش كتعرفوا واش الا كان شي عدد كبير مثلا 1500 مثلا ولا 3200 1500 3200 باش تعرفهم فرونسي. المهم هادو دابا باش نعرفهم دابا واش زوجي ولا فردي. باش تعرف اش كدير؟ كتمشي للعدد الاول، اول رقم في العدد، الوحدات ديال العدد. كتشوفوا واش هو عبارة عن صفر ولا جوج ولا ربعة ولا ستة ولا 8. هاد الناس هادو مثلا 7518. 8 من مضاعفات ديال جوج، يعني هذا من مضاعفات جوج صح. ديما كنشوفوا هاد العدد واش من مضاعفات جوج. راه إلا كان هذا من مضاعفات جوج يعني العدد راه زوجي. ما كان ماشي من مضاعفات جوج، راه عدد فردي صافي. نكونوا متفقين عليها. دوزو دابا لهاد تيكال دو كا بلس ان و بي تيكال دو كا بي بلس ان. نشوفو دابا نشوفو البرودوي فوا بي ايتيكال. يلا عاودو بقيمتهاش. دو كا بلس ان فوا دو كا بريم بلس ان. هنا ردو معايا البال. عندكم شي واحد يدير دو كا بلس ان بحال هكا. دو كا بلس ان مضروبة في دو كا بريم بلس ان. اشنو الفرق بين هادي وهادي؟ دابا هادي شنو درتي فيها انت؟ لاحظ معايا، هنا كاينه زائد، هنا كاينه بلس وهنا بلس. ديما الاسبقيه للضرب. شنو هو الضرب؟ راه ما غاديش تجمع هذا وتضربو في هذا، لا. واحد غادي تضرب في جوكا. هاد واحد بوحدو غادي تضرب في هاد الجوكا. هادي اللي غازل لي واحد اللي غازل لهم جوج. لاحظ ردوا معايا البال. لاحظ الوالدين ديما اللي عندك شي تعبير كبير وتعبير كبير بالضرب ديال الاقواس. دابا نكملوا على هادي. غنديرو النشر. شنو القاعده؟ نطبقوا القاعده اللي كتعرفوا. ا بلس بي سي بلس دي هي اش؟ هي ا سي بلس ا دي بلس بي سي بلس بي دي. لا نطبقوا في هادي. يلا شنو هو النشر دابا ديال هادي؟ دو كا فوا دو كا بريم هي اش؟ هي 4 كا بريم 4 كا بريم. دو فوا دو كا بريم دو في دو هي 4. غتحطها ودير كاف بريم بلس عندنا دو كا فوا ان هي دو كا بلس دو كا. عندنا دابا ندوزو دو كا سالينا منها. ندوزو دابا ان فوا دو كا بريم هي دو كا بريم نيت بلس دو كا بريم. عندنا ان فوا ان هي ان. يلا غنديرو ايكال. لاحظوا معايا في هادو هنا كاملين كاين واحد عامل مشترك. شنو هو دو. نعملو بدو. يلا عملو بدو الشباب. الدراري كتبوا الشباب. دو فاكتور. إلا عملنا دو من هادي اش إلا حيدنا جوج تبقى عندنا 4. هي جوج في جوج. إلا حيدنا جوج تبقى جوج. يعني تبقى هنا جوج كا بريم. باش تعرف رجع ضرب هادي في جوج واش تعطيك. جوج دو كا بريم ضربها في دو تعطيك 4 كا بريم. هي هادي بلس. يلا حنا هي عملنا لها بجوج. حيد هنا جوج تبقى كا. حيد هنا جوج دو تبقى هنا كا بريم. هيا عاد تلقاو سهلي بلس ان هادي. وهادشي شنو؟ هادشي دو عبارة عن دو كاسو. قلنا دو سمحوا لينا على قطع. قلنا دو كا بريم بلس ان. هادشي كامل حولناه للكاسوكوند بقات بلس ان. شنو اش كتلاحظ؟ ا فوا بي عبارة عن اش؟ عبارة عن دو كا بلس ان، يعني ا فوا بي امبير. صافي. المهم تكونوا ان شاء الله تكونوا فهمتوا شنو هو هذا بير امبير كيفاش هكا. المهم بير عدد بير ان بير الا كان كتكتب على شكل دوكا حيث كا ينتمي الى ان. ان بير تيقال دوكا بلس ان. واي نومبر ناتيغول خديناه يا اما عباره عن دوكا ولا دوكا بلس ان. نومبر ناتيغول ماشي رقم فيه الفاصله اللي تغلطوا. ناتيغول اونتيغ ناتيغولز هذا صحيح طبيعي. كيما خديتيه هي كتكتب على شكل دوكا بلس ان. وحده من الجوج هادو. شنو دابا حنا شنا شنا ا بير بي بير. شنا العمليات عليهم. شنا
ا امبير و بي امبير شد العملية تاعهم. دابا غنشوفو الا كان امبير و بي امبير، يعني ا بير و بي امبير، يعني ا بير est égal à 2K و BP امبير est égal 2K بري بلس ا. غنشوفو لا الصوب ديالهم مجموع ا بلس بي اش كيساوي 2K بلس 2K بري بلس ا. دونك هي غنفاكتوريزي بجوج، هي 2 عامل K بلس K بريم عاد بلس ا est égal à 2 K seconde plus A. Or, K seconde qui est égal K plus K seconde K plus K prime. اش كتلاحظوا A plus B سو فورم ديال اش 2 K plus A يعني A plus B امبير امبير امبير. شوفوا دابا A moins B A moins B هي 2K moins 2K plus 1 هي اش 2K moins 2K prime moins 1. ها انتوما اش غنديرو نعملو، لاحظوا معايا اش غندير هنا، لاحظوا معايا ك ابارتيان اليكم. هادي الحق ك غندير بلاصتو انا ياكم ك ابارتيان هادي اللي الحق نعوضو مثلا نعوضو مثلا بك بلس ان، كنعوضو بك بريم بلس ماشي كبريم، ندير شي حاجه اخرى، نديرو كاسوغول كنعوضو بكاسوغول بلس ان. ما غيرت والو، ما غيرت حتى حاجه، حتى حاجه ما غادي تغير. علاش ما غادي تغير حتى حاجه؟ دابا هو كيتكتب على شكل دو فوا كاك دو فواحد العدد. انا الا تكبري بلس ان ودرتها هنا يعني دو فواحد العدد تبقى هي سوا كدو في كابريم، سوا كتدو في كا ولا كتدو في كابري بلس ان بحال. انا غير غادي نعاودو تعرفوا علاش درت انا هاد البارتي هادي باش ما ندوخوش في حاجه اخرى. يلا جاو عاودو دابا، عاودو كا ماشي اللي عاودتو دابا لا شنو دو كا غنعوضوها بهاد كا سوغولد بلس ان هي اش كا سوغولد بلس ان عاد موال دو كابري عاد موال زا. لحظة معايا نشروها هادي نشروها اش تعطينا دو كابري بلس دو موال دو كابري موال زا. هي هاد دو موال زال هي ال تبقى على دو كا سوغولد موال دو كابري دو موال زال هي بلس فاكتوريزو على بجوج هي دو فاكتوري كا سوغولد بلس كا بريم بلس هاد كا سوغولد بلس كا بريم غنعوضو عاوتاني بواحد كا اخر دو هي بلاصتو غنديرو مثلا كا 3 سوغولد بلاصة هاد الجوج هادو بلس ان هنا. اور كا 3 سوغولد 3 بريم و ديك 3 سوغولد هو كا سوغولد لا كاينه ماشي بسبوع حنا يلعب بلا بدو تعطينا كا سوغولد موال كا بريم. ها هي موال اللي كاينه موال هي عندنا قلنا كا 3 بريم هو كا بريم موال كا سوغولد موال كا بريم هي هادي كا سوغولد موال كا بريم. ها باش نلقاو غنلقاو من فين كنا بدينا من اش من ا موال بي غنلقاو ان ا موال بي كتساوي هادشي هذا جوج كا 3 بريم بلس ال. اش كتلاحظوا هاد الشكل هذا عباره على اش عباره على دوكا بلس ال يعني امبير.
دابا اخر حاجه وقعت لينا هي برودوي ديالهم. لا برودوي درناه، لا مازال مدرتش برودوي. هو ا فوا بي اش تعطينا راه بيغ، يعني دوكا في بلي بيغ فاش في دوكا بري بلس تساوي ايكال. يلا شدوا معايا هادي كامله، لاحظوا هادشي كامل اللي دورت عليه شنو هو كا عامل دو كا بري بلس هادشي كامل في كا غنعتبرو له هو كا بريم. اش تولي دو كا بريم اور كا بريم اتيغال كا فاكتور دو كا بريم بلس لاحظتوا معايا اش كتلاحظ فوا بي عبارة على اش؟ عبارة على دو كا بريم، يعني بيغ، يعني فوا بي بيغ. دابا نعطيك واحد الجدول والخاص، واحد الجدول. المهم غنشوفو ان شاء الله الدرس الجاي. يلا تهلاو.